لونج ولا شورت. فده ببص شايفين الفرق واضح خالص بين الصورتين. يعني ده لونج رايفل ده اهي طويله، الشورت شورت يعني بالنسبه لها شورت صغيره اهي. تمام. وبرده هنلاقي الكارتج بتاع النون رايفل ده على طول هنلاقيها ايه لونج. تمام. خلاص انا دلوقتي ان جنرال كده اهم حاجه عندي اصلا في الفورنسيك ان انا بعمل ايدنتيفيكيشن ديسكريبشن وكونكلوجن. فهنا برضه انا همشي على الاسطمبه دي، هعمل ايدنتيفيكيشن واقول ده ايه، ده كارتريدج. الكارتريدج ده ايه بتاع رايفل نون رايفل، دي مهمه قوي ان انا اقول ده كارتريدج بتاع رايفل نون رايفل، دي في حاجه في الايدنتيفيكيشن. بعد كده هوصفها اقول بقى طويله قصيره، مصنوعه من ايه، هل بقى ايه، هنقوم قلبينها من تحت، نبص عليها من تحت كده 3 بصات. هنبص اذا كان في جروف ولا لا عشان اقول اوتوماتيك ولا نون اوتوماتيك. هبص على البركشن كاب اشوف فيها ديبريشن ولا لا عشان اقول ايه، عشان اقول اذا كانت فايرد ولا لا. وهبص لو في رقم تحت يبقى اقول ده البور، والرقم ده بيبقى بس في النون رايفلد ويبون. تمام. بعدين ده اللي انا بصيت على البيز. طب انا بقى ابص على التيب بتاعها هلاقي ايه، هبص اذا كانت هي لودد ولا لا، يعني هي موجود فيها بوليت او موجود فيه شوتس ومقفول عليها ولا لا. طب لو موجود فيها بوليت هكومنت على البوليت دي اقول هي فيها رايفل ماركس ولا لا. هقول البوليت بتاعتي دي مصنوعه من ايه ومتغطيه او جاكيتد يعني او مش او نون جاكيتد ببريس او بنيكل. تمام. دلوقتي زي ما احنا قلنا هنبص عليها كده من تحت. هنبص على ايه، هنبص اذا كان عندي جروف تحت ولا لا. زي ما انتم شايفين كده الصور اللي مكتوب فوقيها اوتوماتيك دي هنلاقي البيز عندي في حذف في جروف. انا ممكن امشي في الجروف ده قلم، ممكن احط جواه حاجه ايه داير ما يدور هيبقى فيه جروف. تمام. طيب النون اوتوماتيك مفيش عندي جروف، هنلاقيها عاديه خالص اهي مفيش جروف. تمام. طيب بعد كده هنقول الكاليبر. انا قلت هبص على ايه، هبص فيه رقم ولا لا. في رقم بقول الرقم ده موجود في النون رايفل. يعني انا عندي دلوقتي نمبر على البيز بتاع الكارج، الصوره اللي قدامي مكتوب فيها 12، يبقى ده الكاليبر بتاع النون رايفل ويبن اللي قدامي، الكاليبر بتاعه 12. الرايفل ده هنلاقيها الدايمتر بتاع البيز اوف ذا بوليت. يعني انا عندي دلوقتي الكارتج بتاع الرايفل ويبن، هقول ده ايه، هقول ان الكارتج ده بتاع رايفل ويبن الكاليبر بتاعه ايكوال تو ذا بيز اوف ذا. دلوقتي احنا المفروض هنقول الفايرنج. هل الكارتج ده حصل له فايرنج ولا لا؟ يعني ايه؟ يعني في بن جت ضغطت على البركشن كاب بتاعتي وعملت اجنيشن للباودر ولا لا. تمام. طيب هنا لو احنا شايفين الصوره اللي مكتوب عليها فايرد دي في سهم موجه على ديبريشن كده. الديبريشن ده ان البن خبطت في البركشن كاب. تمام. دي البركشن كاب وده الديبريشن اللي السهم ايه مشاور عليه. تمام. لو جينا بصينا على الصوره الثانيه هنلاقيها نوت فايرد. ليه؟ السهم مشاور على البركشن كاب اللي هي الدايره دي حواليها جروف، او اللي هو في النص دي اللي مشاور عليها السهم دي البركشن كاب. بعد كده عندي جروف حواليها. تمام. فده البركشن كاب. خلاص. البركشن كاب لو بصينا في النوت فايرد مش هنلاقي الديبريشن اللي موجود في الفايرد. خلاص. طيب يبقى كده انا شفت الفرق بين الفايرد والنوت فايرد. خلاص. تمام. حاجه تانية ايه يا جماعه؟ الحاجه التانية ان انا ممكن يكون عندي الكارج بتاعي فايرد بس لودد، بيقولوا عليها ميست فايرنج. تمام. بعد كده عندي هبص بقى من فوق. انا كده قلت هنبص 3 بصات. هنبص 3 بصات تحت ازاي؟ هنشوف اذا كان في جروف ولا لا. هقول اوتوماتيك ولا نون اوتوماتيك. في الرايفلد ويبون هقول على طول النون رايفلد ويبون على طول نون اوتوماتيك. تمام. ابص على البركشن كاب فيها ديبريشن يبقى ده على طول اقول ايه، على طول اقول ان هي فايرد. ما فيهاش ديبريشن على طول اقول ان هي نوت فايرد. تمام.
ابص كمان على ايه؟ هبص على رقم، لقيت الرقم مكتوب في النون رايفلد ويبون، هقول ان ده الكاليبر بتاع النون رايفلد ويبون. طب لو هي رايفلد اقول على طول equal to the base of the bullet. خلاص. طيب بعد كده هبص عليها من فوق، هلاقي بوليت موجوده، هقول ان الكارتريج ده لودد، يعني فيه لسه الرصاصه ما طلعتش. هبص لو هو نون رايفل ده، هبص اذا كان الكارتريج بتاعي مقفول من فوق ولا لا. مقفول من فوق يبقى انا دلوقتي ده لودد جواه شوتس ما اتفتحتش. لو بصينا على الصوره اليمين هنلاقي موجود ايه؟ هنلاقي الاند بتاعتنا مفتوحه، ده كارتريج بتاع نون رايفلد ويبون نوت لودد. تمام. طب انا عايز بس كده عايزه اقول حاجه، انا ممكن اكون الكارتريج بتاعي فايرد ولودد، ماليش ده، هو ممكن يكون فايرد خرج من البن، اتضغط عليه بالبن والبن خبطت في البركشن كاب وحصل فايرنج وكل حاجه، بس الرصاصه ما خرجتش. دي على طول بيسموها ايه؟ ميست فايرنج. تمام. بس انا ليا كومنت على كل حاجه، و يعني مش معنى ان هي لودد تبقى مش فايرد، لا، انا قلت الفايرنج بشوفه من ايه؟ من طيب بعد كده السبيسمن اللي بعد كده اللي هي الايه؟ الميسايل دي زي ما احنا قلنا عندنا يا اما هتبقى بوليت يا اما هتبقى شوتس. البوليت قلنا ان هي بتتحط في الرايفلد كارتج او الرايفلد ويبون، والشوت هنلاقيها في النون رايفلد ويبون. زي ما انتم شايفين الفرق، دي رصاصه اهي تمام، انما الثانيه شوت كتير وصغيره سيمتريكال، مصنوع لونها جراي، مصنوعه من الليد. انما البوليت هنلاقيها بوليت مصنوعه برضو من الرصاص، بنلاقيها متغطيه فبنقول عليها جاكيتد، او مش متغطيه بحاجه فبنقول عليها نون جاكيتد، بتبقى رصاص خالص. طب لو هي جاكيتد ساعات بيغطوها او بيلبسوها جاكيت من النحاس او من النيكل. تمام. طيب البوليت، لو انا جالي بوليت ممكن هكومنت هقول ايه، او هيجي لي اسئله هيقول لي هتبقى مصنوعه من ايه. البوليت دي بتاعت ايه؟ البوليت بتاعتي هقول ان دي بتاعت رايفلد ويبون، هقول مصنوعه من الرصاص. طيب المصنوعه من الرصاص ولونها جراي قدامي ولا لابسه جاكيت؟ لو هي مصنوعه من الرصاص ولونها جراي والرصاص مش متغطي هقول ان هي نون جاكيتد. طب لو هو مش لون الرصاص ومتغطيه بايه؟ ممكن الاقي متغطيه بكبر او متغطيه بنيكل. تمام. هنقول الرصاصه بتاعتي دي طويله ولا قصيره، شورت ولا لونج؟ هقول الكاليبر. احنا قلنا الكاليبر بتاع الرايفلد ويبون عباره عن ايه؟ عباره عن الدايمتر اوف ذا بيز اوف ذا بوليت. تمام. تمام. الشوتس بتاعتي برضو هنلاقيها سفيريكال سيمتريكال، مصنوعه من الليد، لونها جراي، وتبقى سيمتريكال في الماشين ميد شوتس. انما هنلاقيها اسيمتريكال ديفرنت سايزز، هنلاقيها مصنوعه، هنلاقيها ايه؟ بيقولوا عليها هوم ميد. تمام. بعد كده عندي الواد دي اللي احنا اتكلمنا عنها، على طول طالما دي واد على طول اقول نون رايفلد نون اوتوماتيك ويبون، هي على طول كده محفوظه واد يبقى نون رايفلد ويبون. الواد دي قلنا ان انا عندي انترنال واد اللي احنا حاطيناها فوق الباودر عشان لما يحصل لها اجنيشن تبقى بيستون للجازز عشان تكيب البريشر بتاعها، فبالتالي ما فقدش البريشر بتاع الجازز ولما تتفرق بين الشوتس. فده الانترنال واد. الاكسترنال واد قلنا ان احنا بنغطي بيها الشوتس من بره، فكيب ات ان بليس عشان ما تقعش. فانا عندي دلوقتي على الصوره الشمال اللي هي الانترنال واد، واليمين اللي هي الاكسترنال واد. تمام يا جماعه. طيب عندي دلوقتي ايه الكومنت او الديفرنس بينهم؟ هنقوله في كومنت. دايما دكتوره شيرين ربنا يمسيها بالخير كانت تقول لنا العالي جوه الغالي جوه التقيل جوه. العالي الغالي التقيل اللي هو الانترنال واد. العالي عالي ليه؟ لك الانترنال واد دي ممكن تعمل لي بنتريشن للبادي لحد بعد 3 متر، وتعمل لي ابريجن للبادي لو انا واقفه بعيد عن الهدف بتاعي 10 متر.